السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأطلعه على غوامض الحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مبرأة من التهم، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المكرم. أما بعد، إخوة الإيمان، إن طلب العلم من أفضل السنن النبوية الشريفة، لأن في ذلك نجاة الأمة في الدنيا والآخرة، مصداقًا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقًا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقًا إلى الجنة. رواه مسلم. وطلب العلم يكون من مبدأ حياة الإنسان حتى الكبر، فلم يختص بعمر ولا جنس ولا وقت ولا زمان ولا بمدرس ولا لمن تصدر لذلك. وقد ورد في فضائل العلم الأحاديث الكثيرة والآيات الكثيرة. يكفي أن الله سبحانه وتعالى أشهد أهل العلم على وحدانيته، فقال جل في علاه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. ولا شك أن طالب العلم يتعرض في تعلمه لطلب العلم إلى عوائق، أولها كثرة المشاغل في الدنيا وكثرة الأمور، فإن الإنسان إذا اشتغل بهذه الأمور من أعمال ووظائف وزوج وولد وغير ذلك من الأمور، فإن هذه الأمور تكون حينئذ عوائقا في طلب العلم. ويقول أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا قبل أن تسودوا، وجاء ضبطها قبل أن تسودوا، والضبطان صحيحان كما قال السخاوي رحمه الله في المقاصد الحسنة: أن تسودوا بأنفسكم وأن تسودوا بأعمال غيركم، وكلما كبر المرء زادت أشغاله. وأما العائق الثاني كثرة المال الطاغي، ولا أقول قلة المال كما لا أقول كثرة المال، إذ قلة المال قد تكون سببا قد تكون عائقا في طلب العلم، إذا الطالب لا يستطيع أن يشتري كتابا ولا دفترا، كما لا يستطيع الارتحال إلى طلب العلم. ويؤيد ما أقوله قول أبي الوليد الباجي حين غلبه ابن حزم رحمه الله في مناظرة، فقال له: اعذرني فإني أقرأ على سرج الحراس، فإذا مر حارس قرأت صفحة أو نصف صفحة. كما أن كثرة المال يكون أيضا عائقا في طلب العلم. وأشار إلى ذلك سفيان الثوري رحمه الله حين قال: إنا لفي لذة، أي طلب العلم، إنا لفي لذة لو علم عنها أبناء الأغنياء والتجار لجادلونا عليها بالسيوف ولاشتروها منا بأغلى الأثمان. وأما العائق الثالث فقضية الاستعجال في طلب العلم، فإن العلم لا ينال بالاستعجال. يقول ابن شهاب الزهري رحمه الله: العلم إن أخذته جملة ذهب جملة، وإن أعطيته كلك أعطاك بعضه. فإياك وقضية الاستعجال في طلب العلم. وقد كان السلف رحمه الله ينبهون ويؤكدون تأكيدا كليا أن المرء لا يدرس ولا يشرح ولا يعلم حتى يبلغ 40 من عمره. وها هو الرام هرمزي رحمه الله قد عقد بابا مستقلا في كتابه المحدث الفاصل: باب لا يحدث المحدث حتى يبلغ 40 من عمره. وقد ابن الجوزي رحمه الله أنه قدم دمشق سنة 400، فسأل عن ابن حنبل رحمه الله، فقيل له هو في بيته لا يحدث. ثم قدم في السنة المقبلة فسأل عن ابن حنبل رحمه الله، فقيل هو في حلقته يدرس. وأضاف ابن الجوزي بعد هذه القصة أن ابن حنبل رحمه الله كان قد بلغ 40 في تلك السنة، إذ ميلاده كان سنة 64 و100. وأما العائق الرابع فظن كثير من الناس أنه قد فاته وقت طلب العلم، وقد كان كثير من أهل العلم قد بدأوا في طلب العلم عند الكبر. وها هو ابن القفال رحمه الله أحد كبار علماء الشافعية وفقهائها، بل إليه تنتسب طريقة من طرق الشافعية، قد بدأ في طلب العلم في سن 40، كما نقل عن ابن حزم رحمه الله أنه بدأ في طلب العلم في العقد الثالث من عمره. وأما العائق الأخير فقضية الاستكبار. يقول مجاهد بن جبر تلميذ ابن عباس رضي الله عنه: العلم لا ينال مستحٍ ولا مستكبر. رواه البخاري تعليقا. ومن أجل تخفيف هذه العوائق لا بد من موائمتها مع العلم، وذلك بعدة أمور.
الأولى أن يستغل فراغه قبل شغله، وحداثة سنه قبل الكبر. ولذلك يقول الجلال السيوطي رحمه الله في كتاب الأشباه والنظائر ردا على بعض الناس: وليس من طلب العلم في الصغر كمن طلبه في الكبر. وأما المعاون الأخير فأن تجعل لنفسك حظا من القرآن تراجعه كل يوم وتقرأ حزبا كل يوم. ولذلك جاء عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تجعل لنفسها حزبا كل يوم، فإذا أرادت أن تنام ولم تقرأ ذلك الحزب أخرت نومها. وقال ابن أبي يعلى في كتاب التمام بالاتفاق رواية واحدة أن المرأة يكره له أن تمر عليه 40 ليلة لا يختم فيها القرآن كاملا، وهذا هو حده الأدنى. واستبشروا يا طلبة العلم فأنتم في خير وما زلتم في خير. واستمعوا إلى أبيات علي رضي الله عنه حيث قال: ما العلم إلا لأهل العلم فإنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء. وقيمة المرء ما قد كان يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداء. قم بعلم لا تطلب به بدلا فالناس موتى وأهل العلم أحياء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.